فريت المحمودية وباب الشرجي والسيدية، كان ارجع على المقدادية والعلاوي والبياع، كان اطلع للشبايش عندي خالي بيها عايش، طلعت بته وجه البوم وحتى بدرهم ما تنباع. العراق اليوم افتره، ادور قسمة القشرة، وعادي شقرة لا سمرة ومرتي تصير، لأن بنت عمي تشبهني، الوجه من شفته جفلني، وبنت عمتي الشكل جني وخشمها كبير. فريت المحمودية وباب الشرجي والسيدية، كان ارجع على المقدادية والعلاوي والبياع، كان اطلع للشبايش عندي خالي بيها عايش، طلعت بته وجه البوم وحتى بدرهم ما تنباع. من عرصات الهندية رحت الشارع الكفاح، رديت انا الزيونة الا اقولكم حظي طاح، اطلع افتر يوميا لحد ما تتكسر رجلي، لحد ما تتكسر رجلي وما جاي تصير. كان ارجع هم لدروبي ورحت الشارع الحبوبي، مفلس فرغه كل جيوبي فوقها كل الجوعان، طبيت انا الحرية ورديت على الحمدانية، كان اوصل السليمانية صار قبالي سدوكان. فريت الاعظمية شارع شارع بيت بيت، وبغداد الجديدة قالوا لي ولي وليت، ما حد يقبل ينطيني، ادري ايش عايزني يا عيني، ادري ايش ناقصني يا عيني وين.